في 15 يناير عام 1998 خش تيرل بيترسون اللي عمره 5 سنوات لغرفة الطوارئ في مستشفى هيوز بالدينغ للأطفال في أتلانتا في أمريكا، ويتوفى بعدها بشوية بسكتة قلبية. لما مات تيرل وزنه كان 13 كيلو بس، وكان جسمه مغطي بالجروح والكدمات وعلامات الحرق بالدخان. تيرل كان ولاد أمريكي من أصل أفريقي، لكن للأسف أمه كانت مدمنة مخدرات ومش موفرت له الرعاية اللي محتاجها، الشيء اللي خلى قسم خدمات الأسرة والطفل يحط الولد عند حناه فارينا. عند حناه كانت تعيش عمتها تيري، وهم الزوز ضربوا تيرل وعذبوه لين قتلوه، وتحول الولد من التربية لضحية عنف. الضرب في الحوش وعقاب الأطفال من أهلهم أو المسؤولين على تربيتهم كان أمر قانوني وعادي جدا في معظم دول العالم على مدار التاريخ، لكن اعتبارا من 2018 حضرت 58 دولة معظمها في أوروبا وأمريكا اللاتينية الممارسات هي، وحرموا الضرب والعقاب البدني في المدارس. لكن في هلبة دول تانية ما زال ضرب الصغار في الحوش، وفي بعض المدارس ممارسة قانونية وعادية جدا، مش بس عادية، في فئات تشجع عليها باعتبارها الطريقة الوحيدة لضبط الصغار وتربيتهم. هذا علاش نبي نسأل شن آثار الضرب على الصغار؟ هل ينجح الضرب في التربية؟ وشن بديل للعقاب البدني والإساءة؟ أهلا بكم في الحلقة هذه من مش موضوعي، معي أنا أيمن غرياني. الإساءة للأطفال أو الاعتداء على الأطفال تنقسم لأربع أنواع: الإهمال، الاعتداء الجسدي، الاعتداء النفسي، والاعتداء الجنسي. في الحلقة هذه حنركزوا على العنف الجسدي لأنه أكثر ظاهرة واضحة في مجتمعنا، بحكم أن الأسلوب التأديبي المتعارف عليه. طبيعي جدا أنك تكون تربيت بالطريقة هذه أو تعرف ناس تتعامل هيك مع صغارها. العلاقة اللي الأب والأم يحسوا فيها أنهم يملكوا أطفالهم ويتعاملوا معهم بطريقتهم الخاصة وكيف ما يبوا باش يحسنوا تربيتهم. موضوع تحسه فيه جو عادات وتقاليد، الضرب الزمني ولا؟ يعني المفروض أن كل ما نرجعوا في التاريخ أكثر كل ما نلقوا الضرب أكثر، صح؟ لا مش صح. كتب المؤلف جاريت دايمون إن مجتمعات الصيد والجمع، مجتمعات ما قبل الزراعة، يميلوا لاستخدام شوية من العقاب البدني في الوقت اللي تميل ليه مجتمعات الزراعية والصناعية. يقترح دايمون إن هذا ممكن يكون لأن الصيادين ما كانش عندهم هلبة ممتلكات مادية عندها قيمة، وإن سوء سلوك الطفل مش حيسبب ضرر للممتلكات اللي حواليه. لأن فكر فيها، إحنا عايشين في كهف وراس مالنا 4 لوحات بنديروا بيهم مشوي العشية، خليه يلعب. شوف فيها الفرخ كان حدف بلوكة، بالعكس أصلا لازم يكونوا شياطين ويتنطروا باش يكونوا صحاح وصيادين بروفيشنال ما دام إحنا عايشين في كهف. لكن مع تطور المجتمع والاستقرار وكثرة الأدوات والمقتنيات القيمة عند الناس، كل ما زادت عملية حصر وتقنين وضبط سلوك الصغار. انتشرت القسوة على الأطفال والعقاب البدني المتعارف عليه في هلبة بلدان من أكثر من 2000 سنة. في ال200 سنة اللي فاتوا فاقوا العلماء اللي يدرسوا في الفيليسايد أو قتل الوالدين للأطفال عن العدد اللي قاعد يزيد من حالات وفاة الأطفال بسبب الغضب الأبوي وسوء المعاملة الجسدية المتكررة والتجويع والاعتداء الجنسي. في عام 1860 جمعت ورقة بحثية سلسلة من 32 حالة من هذا النوع، منها 18 حالة قاتلة، أطفال يموتوا من الجوع والاعتداء الجسدي المتكرر أو منهم الزوز. واحدة من الحالات هذه كانت إدلين ديفرت اللي عذبها أمها وأبوها لمدة 9 سنين. البنت انجلدت كل يوم وتعلقت من صوابعها وانضربت وانحرقت بالبياض ونقعوا جروحها في حمض النيتريك. لكن هذا كله كوم، ولما تجي تشوف إن اللي عذب هم نفسهم الآباء والأمهات اللي جابوهم للدنيا تلقى روحك في مشكلة حقانية. تيرل الصغير تتذكر فيه كان واحد من أكثر من 800 طفل ماتوا في الولايات المتحدة الأمريكية بين 1995 و 1998 بعد ما تم عرض قضاياهم على قسم خدمات الأسرة والطفل. كانت أغلب الوفيات بسبب الحوادث والمرض، وكان في اللي سببهم القتل زي تاير. الطبيب الشرعي اللي شخص سبب وفاته لقى إصابات حادة في الرأس والجدع والأطراف. المحامي دون كينن اللي رفع دعوى قضائية ضد ولاية جورجيا نيابة عن تيرل قال الحمد لله إن تيرل مات، لأن أي شخص يعرف أو يفهم اللي مر به الأولاد الصغيرون هذا حيفرح لوفاته. وبعد التحقيق جدة الضحية فارينا بيترسون وتيري لين بيترسون عمته تم إدانتهم بالقتل ونحكم عليهم بالسجن المؤبد. تعتبر حالة تيرل واحدة من أسوأ حالات إساءة معاملة الأطفال المسجلة في التاريخ. لكن تعال نتكلم على ما هو تحت هيك الطرايح الصحاح والمعاملة القاسية. ممكن تستمر ردود أفعال الصغار تجاه سوء المعاملة أو الإهمال مدى الحياة، تنتقل معها المشاكل من جيل لجيل. سوء معاملة الصغار مربوطة بشكل مباشر بعواقب جسدية ونفسية وسلوكية في الكبر، زيد عليها التكلفة اللي يدفع فيها المجتمع. نتائج كل طفل تختلف هلبة، تتأثر بمجموعة من العوامل بما فيها عمر الطفل، حالة نموه لما صارت له سوء المعاملة، نوع المعاملة السيئة، توترها ومدتها وقوتها، والعلاقة بين الطفل والجاني. لكن مبدئيا في مجموعة آثار ما فيش مهرب منها اللي جسدي، ومنها اللي فكري وعاطفي، ومنها اللي سلوكي. لما الطفل ينضرب باستمرار وبدون مراعاة لجسمه الصغير ممكن تصير له أضرار جسدية طول زي تلف الدماغ بسبب الضرب على الراس مثلا، لكن في أضرار ممكن تقعد شهور وسنين باش تبان. الدراسات تأكد الرابط المباشر ما بين الأذى الجسدي وعواقب طويلة المدى بما فيها مرض السكر، أمراض الرئة، سوء التغذية، مشاكل في الرؤية، النوبة القلبية، التهاب المفاصل، وارتفاع ضغط الدم وغيرها. غير كل الأضرار الجسدية اللي حكينا عليها، يواجه الصغار اللي تعرضوا
يتعرضوا للضرب والتعذيب والعقاب الجسدي المبالغ فيه أضرار معرفية وفكرية وسلوكية تقدر تسبب إساءة معاملة الأطفال وإهمالهم في مجموعة من المشاكل النفسية، زي شعور الضحايا بالعزلة والخوف وانعدام الثقة، الحاجة اللي ممكن تترجم لعواقب نفسية مدى الحياة تبان على شكل صعوبات تعليمية وتدني احترام الذات والاكتئاب ومشاكل في تكوين العلاقات والحفاظ عليها. لقى العالم دوج وزملائه عام 1990 أن الصغار اللي عمرهم 4 سنوات واللي تعرضوا للأذى الجسدي كانوا سيئين في التعاملات الاجتماعية، وفي سن ال5 سنوات يميلوا أكثر للعدائية وأقل قدرة على إدارة المشكلات الشخصية. على فكرة مش شرط أن العنف يكون مسلط على الطفل نفسه. لقيت دراسة لروزبن أولوري عام 1981 الطفل اللي يشوف في أخوه أو أخته ينضرب ويتعرض للعنف يقدر يتضرر نفسيا زي أخوه اللي ينضرب، وأن الأطفال اللي يشوفوا في العنف في حياشهم يولوا يشوفوا للسلوك هذا لأنه وسيلة مناسبة لحل المشاكل، وأن العنف شيء طبيعي. أعتقد لهنا نقدروا نتفقوا أن ضرب الصغار وتعذيبهم مش حاجة كويسة. في دول تانية شافت للموضوع هذا من جانب قانوني وقررت إنها تتدخل. بولندا في عام 1783 كانت أول دولة أقرت حظر العقاب البدني للأطفال، والسويد كانت أول دولة تحظر في جميع مجالات الحياة في الأحياش والمدارس وغيرها عام 1966. ينص قانون الوالدين السويدي على أن للأطفال حق في الرعاية والأمن والتنشئة الجيدة، ويجب معاملة الأطفال باحترام لشخصهم وفردهم، ولا يجوز إخضاعهم للعقاب البدني أو أي معاملة مهينة أخرى. في كندا يعتبر صفع الوالدين للصغير على الأرداف قانوني، ولكن الوالدين بس طالما أن عمر الطفل من عامين ل 12 عام وبدون أي أداة غير اليد المفتوحة. السبتة والعصا والطوب وغيرها ممنوع نهائيا. في السنوات الأخيرة زاد الاهتمام بمفهوم التربية الإيجابية اللي فيها يتم تشجيع السلوك الكويس ومكافأته، والوضوح والحزم والاحترام كلها مكونات مهمة للتربية الإيجابية. الهدف من التأديب الإيجابي هو تعليم الأطفال وتدريبهم وإرشادهم باش يتعلموا ويمارسوا ضبط النفس ويطوروا القدرة على إدارة العواطف وسلوكهم الشخصي. الانضباط الإيجابي مبني على فكرة إن مفيش طفل كويس وطفل مش كويس، لكن في حاجة اسمها سلوك كويس وسلوك مش كويس. الناس اللي تربي بإيجابية ما يتفادوش في مشاكل صغارهم، يساعدوا الطفل يتعلم كيف يتعامل مع المواقف بشكل أحسن، وفي نفس الوقت يحافظوا معاه على الهدوء والود والاحترام، لأن الطفل يقدر يتعلم بدون ما يتوجع لفظيا أو جسديا. يا عزيزي المشاهد وعزيزتي المشاهدة، أنت مقرر إنك لما تجيب صغار بتعاملهم أحسن معاملة وبتهدرز معاهم وبتوريهم الصح من الغلط بدون تعديل. صغارك محظوظين لأن أنت والد إيجابي. باهي شو نقدر ندير توا باش نساعد الصغار التانيين اللي مش محظوظين؟ احنا كمجتمع لازم نتأكدوا إن الجهات العامة والخاصة عندهم الأدوات والموارد اللي يحتاجوها باش يعطوا الأطفال وعائلاتهم الرعاية المناسبة في الوقت المناسب. لو أنت تبي تشتغل على نطاق عائلتك وأهلك وفي صغار تبي تنقص من معاناتهم، أبدأ بإنك توعي اللي حواليك، هدرز معهم على مستوى فردي، أعطي الصغار اللي تعرفهم الشعور بالهدف، زي إنك تدعم موهبة عندهم أو تقوي مهارة جديدة فيهم، علمهم مهارات حل مشاكلهم الشخصية ودخلهم في أنشطة إيجابية وعرفهم على أصحاب إيجابيين، لأن عواقب الإساءة الجسدية للصغار تبدأ من الإصابات الخفيفة للموت زي ما شفنا في قصة تاير، والعواقب النفسية من شعور الضحايا بالعزلة والخوف وانعدام الثقة، وأضرار معرفية وفكرية وسلوكية ما يستاهلوهاش، لأن ما فيش حاجة اسمها طفل مش كويس، لكن في حاجة اسمها سلوك مش كويس. هذا علاش ضرب الصغار مش موضوعي.